والحمد لله كي دينا 3 points، هذا هو الصح، هذا اللي كنا نحوسوا عليه. وهذه هي اول خطره تاعي مع الاكابر، وكنت حاب ندير différence، ونشكر صحابي شغل اللي عاونوني وداروا فيا confiance. نشكر ثاني les entraîneurs داروا فيا confiance باش ندخل ندير différence، ونشكر الانصار ثاني كانوا معانا في الشده، كي كنا ملاح وكي كنا ما ملاحش. وان شاء الله نكون نزيد نقدم مستوى في المباريات القادمه. تجربه bon شغل الحمد لله، شغل التجربة كانت شوية مليحه. يا صحابي كما قلت لك شغل سهلوا عليا المأموريه، قبل ما ندخل كانوا يقولوا لي باللي تدخل دير différence. ونشكر les entraîneurs تاني اللي نقولها ونعاودها، شغل اللي دخلوني نلعب وداروا فيا confiance كبيره، والحمد لله. وان شاء الله نزيد نقدم مباريات كبيرة ان شاء الله في الاتحاد.